هذا الحقير، هذا العريان النتن الوسخ اليمني اسعد اللا شرعي، لانه لقيط. انا دوك نبدا نسب نطيح لانه رخيص، ما عنده لا دين لا مله، ما عنده لا اصل لا فصل، لا دين لا مله، لا موقف لا راي. Bien باح taxieur يخدم في النهار اذا راقد، وفي الليل يروح يرفد العاهرات في مانشستر ويدور. وخدم نبح مع السعوديين، وبعد دار عليهم نبح مع القطريين، وبعد دار عليهم نبح عليهم مع الامارات. ما عندوش موقف. ومرمدته مرمدته، مسحت به الارض، شرشحته وشلحته البنطلون من لا غالي، لانه يتاجر تجارة الوقاحة والرخص. روحوا شوفوا، يشكر في نظام المخزن ويتهجم على الجزائر وعلى نظام الجزائري بدون اي مبرر. اذا طاح ما بين الجزائريين وسلك من يديهم، لان نحن الجزائريين والله ويحكم جزائري والله ما لن يفلت من العقاب. ما نقولش راح يصرى، لكن لن يفلت من عقاب الجزائريين لانه شتم الشهداء. وهذا نداء للجزائريين اللي راهم مقيمين في مانشستر والجزائريين اللي راهم عارفين وين راح عبد العال عابد، هذا راه دين على رقاب.